عليكم. Donc, cette vidéo va dire toujours sur les limites des fonctions. Donc, le cas là qu'on va traiter fait la petite vidéo, il y a sur les branches infinies. Donc, les branches infinies, ça sert à quoi? Normalement, ça sert à déterminer la forme de la fonction, la courbe de la fonction ديالنا كيفاش دايره, l'allure ديالها فين غادي. يعني باش ملي نبغيو نرسمو لي فونكسيون بعد نكونو عارفين ابارتيغ دي ليميت اللي عندنا نقدروا نعرفوا الشكل ديال لا فونكسيون ديال لا كورب ديالنا كيفاش دايره. دونك هنايا كاينين عندنا كيما عارفين دو كا ديال لي ليميت. عندنا لي ليميت انفيني، لي ليميت في بلس لانفيني ولا موان لانفيني. دونك كاين هاد لي ليميت هذا، وكاين لا ليميت في ان بوين سيغتان بوين في لا غوش و دوات. سورتو تيكونوا عندي لي بور ديال لو دومين ديفينيسيون. لي بور دو دومين ديفينيسيون هما تتكون عندي فونكسيون عندها دومين ديفينيسيون ديالها فيه سيغتان بوين شي بلايص ما داخلينش، انا دي بوين ولا ان انترفال تيكون ما داخلش. دونك تيكونوا في الحدود ديال هذا المجال، شي نقاط ما تيكونوش داخلين ولا مجالات تيكون في الحدود ديالو تيكونوا بعض النقاط. مثلا نقولوا من ناقص من النهايه حتى ناقص 4، وثاني من ناقص 4 حتى زائد من النهايه اذا كانت ناقص 4 اللي ما داخلاش بوحدها، ولا مثلا من ناقص من النهايه حتى الواحد، ومن 3 حتى زائد من النهايه اذا كان المجال من 1 حتى 3 ما داخلش كامل. دونك لا ليميت في لي بوين هو ليميت مثلا في ديك 1 اغوش و3 على اليمين، ولا في ديك 4 على اليمين، ناقص 4 في الاول وعلى اليمين وعلى اليسار. دونك لا ليميت في سيغتان بوين. دونك دو كا كاينين في ليميت في لانفيني في بلس و موان لانفيني، ولا ليميت في دي بوين اغوش و ادروات ولا في البوين سيغتان بوين. دونك هنايا تنديرو ليتود ديال لا فونكسيون ديالنا تنسموها لا برونش لي برونش انفيني باش نعرفوا هاد لا فونكسيون كي دايره. تيكون عندي حتى في هاد الاخر في هاد لي ليميت تيكون عندي دائما باش نسميها اون برونش انفيني تيكون عندي اما لا ليميت في ان بوين تيعطيني بلس و موان انفيني، ولا لا ليميت في بلس و موان انفيني تعطيني ان بوين اون فالور. نقولوا ماشي ان بوين ولكن اون فالور تعطيني لا ليميت في بلس ولا موان انفيني سيغتان فالور. غادي نشوفها دابا نشرحوها. دونك باش نبدا غادي نبدا بلي ليميت في ان بوين وتعطيني بلس او موان لانفيني. دونك باغ اكزومبل تيكون عندي انا غادي نرسمو سيغتان كو بارفوا. دونك بور اكسبليكي دونك تيكون عندي لا ليميت de x tend vers a plus ou moins، يعني في الأ أغوش ولا أدروات، أدروات ولا أغوش، بلس هي أدروات، موان هي أغوش، ديال اون فونكسيون f de x تعطيني بلس أو موان لانفيني. دونك ليميت في واحد لا فالور a، هادي a أدروات ولا أغوش ديالها على اليمين ولا على اليسار، و تيعطيني بلس ولا موان لانفيني. هنا عندي جوج حالات وهنا جوج حالات، دونك في التوتال تيكونوا 4 الحالات مختلفين. هاد 4 الحالات غادي نرسم انا لا كورب وكل حالة نرسموها بوحدها. دونك غادي ندير لا كورب مثلا الحالة يكون عندي لا كورب هذا هنا هو الإيكغيك، وهذا هو المحور إكس. دونك ونقولو هاد لو أ هو هاد لو أ هو عندي هو هنايا، تيكون غالبا ما داخلش في الدومين ديفينيسيون باش يعطيني بلس و موان انفيني. تيكون هذا هو مستقيم إكس إيكال أ، هاد المستقيم هذا هو إكس إيكال أ. دونك غنبداو بأول حالة، ليميت في أ أدروات تعطيني بلس لانفيني. أدروات ديال أ هو هاد اليمين، والليميت ديال الفونكسيون تعطيني بلس لانفيني، يعني منين تيكون إكس تيقرب لأ من اليمين اف دو إكس تمشي بلس لانفيني، يعني غيكون هنايا شي حاجة هنايا. دونك لا كورب تيكون بحال هاكا. دونك هذا تيجي من تحت تنقربو لأ من حدو تيطلع اون فالور كبيرة بزاف تيمشي بلس لانفيني. دونك هذا ليميت إكس تون فيغ أ بلس دو اف دو إكس غادي يساوي بلس لانفيني. هنايا تتكون عندي ديك لا فالور، تقدر تكون هنايا راه عندنا ا بوزيتيف، يقد يكون نيجاتيف، يعني مفيهاش مشكل، يقد يكون في شي حاجة بحال هكا. دونك هذا بخوميي كا. دوزيام كا نبقاو ديما في الليميت ديال إكس طون فيغ أ بلس، ولكن سيت فوا يعطيني موان لانفيني. شنو تعني؟ تعني تنجي ديما في هاد الجهة على اليمين ديال أ، ولكن بلاصة ما نمشي بلس لانفيني في إيكغيك غادي يمشي ليا الموان لانفيني
في إيكغيك، يعني اون فالور صغيرة بزاف، دونك غتكون شي حاجة بحال هاكا. لا كورب غتجي تقرب هنايا، دونك هادي غتكون هي ليميت إكس طون فيغ أ بلوس ديال اف دو إكس تتساوي موان لانفيني، هي هادا. دونك هنايا ليميت دو أ طون فيغ بلوس طون أ بلوس دو اف دو إكس طون فيغ بلوس لانفيني، ولكن هذا الليميت ديال أ بلوس ولكن كي إيكال ديال اف دو إكس إيكال موان لانفيني، تتهبط لموان لانفيني. إذا درنا هنا ما حدنا تنهبطو، ما حدنا تنقربو لأ، وما حد لا فالور تتهبط، غتمشي حتى لموان لانفيني، ما عمرها غتوصل لأ. دونك دابا لي زوطخ كا كيما تقدرو توقعو هما لي سيميتريك ديال هادو، المماثلين ديال هادو هنا اللي هما غيكونو على أ أغوش، حنا هنا أ بلوس، هنايا أ موان، غيكون لا ميم شوز، غتكون هنا أ موان غتكون بلوس لانفيني غتجي هنا، تقريبا ماشي مشكل شوية هبطو، لا ليميت إكس طون فيغ أ موان دو اف دو إكس إيكال بلوس لانفيني. كلما قربنا ل أ من جهة الموان تنطلعو لبلوس لانفيني. دونك بقاتنا الديرنيي كا اللي هو أ موان مع موان لانفيني، غادي تجي من هنايا، دونك غتجي شي حاجة بحال هكا. منقلتهاش أنا، بحال هكا. دونك هذا غيكون هو ليميت إكس طون فيغ أ موان اف دو إكس كيساوي موان لانفيني. دونك هذا هنا موان لانفيني. دونك هادو هما ربعة لي كا بوسيبل اللي كاينين ديال ليميت في ان بوان فيني تعطيني اون انفينيتي، يعني بلوس و موان انفيني. كاين ربعة الحالات هما هادو، كل حالة بوحدها، تيتسماو لي برونش انفيني سور اون دروات ولا لا دروات دلتا اللي تيكون ليكواسيون ديالها هي اكس ايكال ا، هو هذا تيكون اون اسامبتوت، يعني فوازيناج دو ا، تنقولو ان سيت دروات سيت اون اسامبتوت و فوازيناج دو ا دو لا كورب. هنايا مقارب، هذا المستقيم هو مقارب للمنحنى د اف بجوار ا، يعني اليمين ولا اليسار على حسب. دونك دابا غادي نشوفو لي كا ديال ليميت ديال اف دو اكس في بلوس لانفيني، ولكن ملي غيعطيني عدد، يعني هاد لو كا دابا هذا سالينا معاه. دابا نشوفو ليميت اكس طون فيغ بلوس او موان لانفيني ديال اف دو اكس تساوي ان سارتان بي. دونك هادي عندي فيها حتى هي أربعة الحالات على حسب. دونك تيكون عندي في بلوس لانفيني موان لانفيني بي، ولكن تيكون على حسب لا فونكسيون ديالي كي دايرة. نشوفو دابا هذا لاكس دي زيكس، لاكس دي زيكغيك، هنايا او نجي مدرتهمش هنا، ولكن حنا عارفين المعلم تيدرس بحال هكا. دونك غادي ناخدو حنا هنا بي تيساوي اف ليكس، يعني غيكون في لاكس دي زوردوني، يعني غيكون اما هنا ولا هنا على حساب واش بي بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك غناخدو حنا الفالور هنايا تقريبية وصافي. هذا سي لا دروات إيكغيك إيكالا بي، يعني هنا عندي بي. دونك ملي تكون عندي ليميت في بلوس لانفيني إيكالا بي، فعندي دو كا، عندي إما تكون لا فونكسيون جاية من الفوق وقربات ليه، أولا جاية من التحت وقربات ليه. هذا ليميت إكس طون فيغ بلوس لانفيني اف إكس إيكالا بي. هنا لا ميم شوز، هو هذا حتى هذا ليميت إكس طون فيغ بلوس لانفيني دو اف إكس إيكالا بي. دونك هنا ليميت في بلوس لانفيني، ملي تيمشي إكس يمشي لبلوس لانفيني، اف يلاه تتبقى تقرب توصل لبي،
هادي كاملة تتساوي بي، غادي نمشي حتى توصل لافالور بي، حتى هادي تتهبط حتى لافالور بي. هنا سا ديبون على لا فونكسيون واش ديكرواسونت ولا كرواسونت، هادي تنعرفوها من لا فارياسيون دو لا فونكسيون. الا كانت كرواسونت غتكون تحت من بي، الا كانت ديكرواسونت غتكون فوق بي وتجي هابطة ليه. دونك لا ميم شوز، يعني كيما قبيله غتكون هادي لا سيميتري ديالها هنايا. دونك او ليو هنايا اكس كان غادي بلوس لانفيني، هتجي اكس تيمشي دونك لموان لانفيني. دونك غيكون عندي لا ميم شوز تقريبا، تكون عندي بحال هكا. هنايا راه يقد يكون دايز هكا ولا هكا ولا طلع قبل، ماشي مشكل، ما عندوش علاقة بهذا. اللي مرتبطين عندهم علاقة، هذا هو اللي مهم عندي. هاد لاطوات سي لاطوات برانسيبال، هو لو بلوز امبورطون. يعني هنا هاد الجهة هي اللي قريبة تيجيو يتهبطو يقرب لي. دونك هنا ليميت de x tend vers moins l'infini de f de x égale à b. La même chose هنايا limite x tend vers moins l'infini de f de x égale à b. يعني x ملي تيمشي لموان لانفيني f تطلع يلا تتوصل للقيمة b، حتى توصل ل b. كانت كرواسونت راه تتكون هي هادي جاية من b وتتمشي، وهي هادي كانت ديكرواسونت هي تجي من b وتمشي تهبط. دونك هادي راه ديكرواسونت، هادي كرواسونت، ولكن هادي ديكرواسونت، هادي راه كرواسونت، وهادي ديكرواسونت، وهادي كرواسونت، وهادي ديكرواسونت. حيت ديما تنمشيو مع لا فونكسيون من اليسار لليمين، من موان لانفيني لبلوس لانفيني. دونك ضروري نكونو عارفين هادشي. دونك هذا بالنسبة لي بونش انفيني، نتا تعطيني بلوس لانفيني ولا في موان لانفيني تعطيني ان نومبر. بقاتنا الحالة اللي تتكون عندي ليميت من حيث لي بونش انفيني، قلنا تيكون على الأقل، نورمالمون مقلتهاش واقيلا قبيلة، على الأقل ان دي دو يكون فيه بلوس لانفيني. إما الليميت في عدد تعطيني بلوس لانفيني، ولا الليميت في بلوس لانفيني تعطيني عدد، هذا المينيموم. أولا تعطيني الليميت في بلوس لانفيني وتعطيني بلوس لانفيني، ولا الليميت في موان لانفيني تعطيني موان لانفيني، ولا في بلوس لانفيني تعطيني موان لانفيني، وفي موان لانفيني تعطيني بلوس لانفيني. دونك في هاد الحالة عندنا تندوزو ان اوتر ايتاب ملي تكون عندي ليميت سالينا مع هذا، ملي تيكون عندي ليميت دو x tend vers plus ou moins l'infini de f de x تتساوي plus ou moins l'infini، فتيخصنا ندوزو لمرحلة أخرى. هاد المرحلة اللي هي تنديرو الليميت، تندوزو نحسبو ملي تكون عندي هكا، تندوزو نحسبو الليميت étape suivante. وهو نحسبو الليميت x tend vers plus ou moins l'infini de f de x على x، ونشوفو شنو تيعطينا. هادي فيها ثلاثة الحالات، إما تعطيني الحالة زيرو صفر، إما تعطيني واحد العدد، إما تعطيني بلوس أو موان انفيني، يعني تروا كا كل وحدة تنطريطيوها بشكل مختلف. دونك أبسط حالة إذا كانت عندي سي ليميت إكس تون فيغ بلوس أو موان انفيني اف دو إكس سور إكس إيكال زيرو، هذا بخوميي كا. هنا تيكون لا كورب عندي بلوس ولا موان انفيني، يعني تيكون سيمتريك، تيكون عندي لا كورب داير بحال هاد الشكل، تيكون داير هذا إيكغيك هذا إكس، تيكون لا كورب مثلا داير بحال هكا، وممكن يكون داير هكا. هادي إذا كان ليميت بلوس لانفيني، هنا ليميت إكس تون فيغ موان لانفيني، مشى موان لانفيني. مبقاش نشوفو هادي متبقاش تطلع بزاف، هي با كرواسونت، سي كرواسونس تخي فيبل، وتتزايد بشكل ضعيف، تتبقى تزيد غير بشوية. الفرق ما بين نقطة والأخرى، مثلا إسقاط هادي مع إسقاط هادي الفرق غير شوية. دونك داك الفرق ضعيف بزاف، ومع إكس تيكبر، وخا إكس يكبر بزاف الفرق هنايا تطلع غير بشوية. دونك إلا قسمنا واحد العدد هنا بعيد بزاف كبير، إكس كبير بزاف، قسمنا إف ديالو اللي غتكون صغيرة عليه غتعطيني صفر.
غتكون إكس كبرات بزاف، ولكن إف مطلعتش بزاف، غتكون عدد صغير، فبالتالي تعطيني زيرو. غنمشيو هنايا لتحت، نفس الشي هنايا غيكون إكس صغار بزاف مشى لموان انفيني، ولكن إف طلعت غير بشوية. دونك غنقسمو عدد صغير على عدد كبير صغير بزاف نيجاتيف، ويكون كبير لا فالور ابسولي ديالو غيعطيني تا هو صفر. كاين دوزيام كا مفيهش تا هو سامبل، مفيهش حالات، وهو من تعطيني ليميت x tend vers plus ou moins l'infini de f de x sur x تعطيني plus ou moins l'infini. دونك هذا الدوزيام كا. الدوزيام كا هذا غيعطيني اون كرواسونس، يعني تنسموها اون كرواسونس اكسبونسيال. لا كورب ديالي تيكون طالع بزاف، غادي يكون عندي بهذا الشكل. دونك غيكون داير شي حاجة بحال هكا. دونك هذا الليميت x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale plus l'infini. ممكن يكون داير بحال هكا. هذا ليميت x tend vers plus l'infini حيت x تيمشي لهاد ديال f de x sur x تعطيني موان انفيني، ما حدا تمشي وهو تيهبط. كاين لوطخ اكزومبل هو داير عاوتاني سيمتريك هكا. هذا ليميت x tend vers moins l'infini تمشيو هكا f de x sur x تساوي بلس تساوي موان انفيني تساوي بلس انفيني، حنا تنمشيو تيطلع. وكاين لوطخ كاتخيام كا هو هكا. هذا ليميت كون x tend vers moins l'infini f de x sur x يساوي موان انفيني. غنمشيو لموان انفيني، هذا غيهبط لموان انفيني، هذا نمشيو لموان انفيني يطلع لبلس لانفيني، هذا نمشيو بلس لانفيني يمشي لبلس لانفيني، غنمشيو بلس لانفيني يهبط لموان انفيني. دونك هادو في بعض الحالات، وهنايا كاين جوج الحالات. هادي ليميت في بلس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس ايكال زيرو، وهنا ليميت في موان انفيني اف دو اكس على اكس ايكال زيرو. دونك هادو تيكون عندهم تيتسمى عندنا اون برانش بارابوليك في واحد لا ديريكسيون. هادي برانش بارابوليك في لا ديريكسيون ديال او اكس لاكس دي زابسيس، برانش بارابوليك في لا ديريكسيون ديال لاكس دي زابسيس. وهادو عندهم دي برانش بارابوليك في لا ديريكسيون ديال لاكس دي زوردوني. هذا برانش بارابوليك في الديريكسيون ديال لاكس دي زوردوني، وهادو في لاكس دي زابسيس. يعني لي دو كا انا في لاكس دي زابسيس تيكونوا متوازيين ليه بريسك باراليل بارابور ا سيت ديريكسيون. هادو تا هما تيكونوا باراليل هنايا بارابور ا هاد لا ديريكسيون. دونك هادو لي دو كا اللي عندي بالنسبه لي دو فالور، الا عطاتني بلوس او موان انفيني ولا الا عطاتني زيرو. كاين تخوازيام كا اللي قلت لكم هو انه تعطيني اون فالور باينه، واحد لا فالور تكون دونك ا un certain A, donc limite donc هنا تندوزو une autre étape وهي تنحسبو هاد لا ديفيرونس، وهو لا ليميت de x tend vers plus ou moins l'infini de f de x moins ax. دونك من تنحسبو هادي داكشي خليتها حتى الاخر حيت تندوزو هاد ليطاب الاخرى تنشوفو نحسبوها. دونك من تنحسبو هادي تندوزو تعطينا دو بوسيبيليتي.
مادام تعطتني هادي على هادي تعطتني أ، فدونك مين تندير الديفيرونس عندي دو بوسيبيليتي. ندير لا بروميير بوسيبيليتي اللي هي تعطيني بلوس لانفيني، في هاد الحالة إلا حسبت اف دو اكس موان ا دو اكس وحسبت لا ليميت ديالها في بلوس و موان لانفيني عطاتني بلوس و موان لانفيني، في هاد الحالة تنقولو عندنا اون برونش بارابوليك في لا ديريكسيون دون دغوات ديال هاد ليكواسيون ديالها، تتكون في هاد الشكل تقريبا على حسب لا دغوات إذا كان ا بوزيتيف ا نيجاتيف. دونك تنصمو هاد لا دغوات و صافي. عندي تتكون بحال هادشي، تتكون هادو في لا ديريكسيون دي زاكس دي زوردوني، هادي كانت في لا ديريكسيون دي زاكس دي زابسيس، هادي غتكون في لا ديريكسيون ديال هاد لا دغوات ترسموه. مثلا هاد لا دغوات نكونو دايرة هكا، إلا كان في بلوس لانفيني فغتكون دايرة هكا، حيت لا ديفيرونس بيناتهم تيولي بلوس لانفيني. هنا ما حنا تنبعدو، ما حد الفرق بين لا كورب ما بين لا دغوات و لا كورب. هذا لا دغوات هذا ا اكس، هذا دغوات إيكغيك إيكال ا اكس، هذا لا كورب. دونك إلا كانت كبر منو تتكون هكا في بلوس لانفيني، كانت هكا إلا كانت لا فونكسيون صغر من هذا. دونك هادي تنعرفوها بلا ديفيرونس بيناتهم واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك تتكون بهاد لا ديفيرونس إلا كان لا ليميت تعطيني بلوس أو موان لانفيني. دونك على حساب لا ليميت عاوتاني في بلوس لانفيني ولا موان لانفيني تنرسمو في لي ديريكسيون أخرين. باش ما نطولش بزاف، الفيديو ديجا وصلنا فيه في 22 دقيقة. دونك الديرنيي كا هو من تيكون عندي بلاصة ما تعطيني بلوس لانفيني و لانفيني تعطيني لا ليميت دي إكس تون فيغ بلوس أو موان لانفيني de f de x moins ax يعطيني ان بي، يعطيني عدد. في هاد الحالة تيكون عندي نورمالمون حتى هي نورمالمون خاصني ندير جوج حالات. الحالات تنجي تنحسب f de x moins ax plus b و تنشوف شحال تعطيني لا ديفيرونس بيناتهم، واش زيرو ولا بلوس لانفيني. دونك إلا عطاتني زيرو تيكون عندي هاد الشكل، تيكون هاد لا دغوات اكس بلس بي هو هذا. وإلا كانت هادي الليميت ديالها في بليس أو موان لانفيني زيرو، دونك تيكون لا كورب داير بحال هكا، إما جاية هكا ولا هكا. إلا كانت في بليس لانفيني، كانت في موان لانفيني تتجي دايرة بحال هكا، تتجي قريب عليه ولا هكا. هادي ليميت x tend vers plus l'infini de f de x moins ax plus b égale à 0. هاد جوج. هنايا ليميت x tend vers moins l'infini de f de x moins ax اسمحوا لي ax plus b égale 0. هنا ليميت في moins l'infini وهنا ليميت في plus l'infini إيكالا زيرو. دونك غتعطي إما هذا وحدة من هاد الجوج أو وحدة من هاد الجوج. تنشوفو لا ديفيرونس بيناتهم واش زيرو موان ولا زيرو بلوس، وتنشوف ديك الساعة تنشوفو الكومباريزون بين اف دو اكس و ا دو اكس ا اكس بلس بي شكون لا بلو، يعني تنديرو الفرق بيناتهم شنو تتعطينا قبل ما نديرو ليميت. إلا كان شي حاجة بوزيتيف دونك راه هادي الفوق، كانت نيجاتيف راه هادي لتحت، ولا ميم شوز هنايا. دونك هادي لو كا هذا. كاين لوطخ كا اللي تتعطيني بلوس أو موان لانفيني، تيكون عندي برونش بارابوليك
ماشي هذا تيكون اسامبتوتيك. هذه اون برونش هنايا تتسمى اون برونش اسامبتوتيك هنايا، وحتى هادو بحال هادو تيتسمى اون برونش اسامبتوتيك، ولا تنقولو اون اسامبتوت فيرتيكال. هنايا لي برونش اسامبتوتيك هنايا مقاربات مائل، هذا مقارب عمودي للدالة. الحالة الأخرى يكون عندي الليميت قلنا دونك تيكون عندي الليميت دي اف دو اكس بلس موان انفيني موان اف دو اكس موان ا اكس بلس بي تساوي بلس او موان انفيني. دونك في هاد الحالة غادي يكون عندي دي برونش بارابوليك. نرسمهم بهاد الشكل. غادي يكون عندي مثلا لو ريبير ديالي اول حاجه ترسم لا دروات ديالي غيكون مثلا هو هذا لا دروات ا اكس بلس بي. دونك اون برونش بارابوليك. الا كان عندي اف دو اكس بلس لانفيني بلس لانفيني لا ميت في بلس لانفيني غتكون شي حاجه بحال هكا ولا هكا. لا برونش بارابوليك بحال اللي كنا درنا في لو كا الاخر. كانت ليميت في موان انفيني، في موان انفيني غيكون بحال هكا ولا هكا، حتى هادو متوازيين بريسك باراليل على دروات مي يسيلوان تيتبعدو منو، تيبعدو داكشي علاش تعطيني بلس لانفيني. الفرق ما بيناتهم اف دو اكس موان ا اكس بلس بي في بلس لانفيني تعطيني بلس لانفيني، غيتباعدو بزاف من بعد، ولا في موان لانفيني غيتباعدو. اما سي ايكال زيرو صافي لي غينطبقو، ملي تيكون ايكال ا زيرو تنلصقو بيناتهم. في بلس لانفيني تيكون لا ديفيرونس تيساوي صفر، يعني تينعدمو تيتلاصقو. اما ملي تيكون الفرق بيناتهم تيساوي بلس لانفيني يعني راه تيتباعدو بحال هكا. دونك هنايا ليميت في بلس لانفيني، هنا ليميت في موان لانفيني. دونك هادو هما لي كا لي كاينين ديال لي برونش انفيني. نتمنى ما يكونش الفيديو طويل بزاف ويكون هادشي واضح. الا كاين دي كيستيون ولا شي حاجه ولا الفيديو كانت غلطه ولا سبحان الله، دونك كاين لي كومونتير و vous pouvez laisser un commentaire quelque part. Donc شكرا، donc à la prochaine vidéo.